Division. يلا يا ولد، شباب، division المنتخب العراقي، تمام؟ اي، سعد عبد الامير فؤاد، بالضبط، صح، سعد عبد الامير، سعد، سعد يحيى سعد على قولة الشوالي. تطويرة على جاسم، بعد ما لاعبين يا تطويرة على جاسم، حلو، نقطتين بس النقطة. يا الله شباب، صلوا على محمد ولا محمد. شباب، شباب، الكل يتكبس وال share. ابيض شباب، العراق ابيض، غيره لبسه اسود. تعال، لبسك اسود حلو، حتى نميز شباب، نبلع نبلع بكل نزاكه. هنا وكريستيانو بلعنا. يلا، شو تقولون يا ولد؟ نفوز ولا نخسر؟ تشجيع شباب، تشجيع. تشكيلة المنتخب العراقي، العراقي قبالكم شباب. هسه نشوف نستاهل افوز ولا ما نفوز. شباب، جلال حسن، شباب، لازم جلال حسن. شنو شباب؟ لازم ما خليهم يسددون عليه. والله شباب يبلع من بعيد يا ولد، يبلع. ابو حسين، صلى على محمد وال محمد. قال ابو حسين احتفل، راية العرب خفاقة باسم العراق، خفاقة باسم سود الرافدين. روح، تشجيع شباب. هسه هذا قال لك هذا من طلع لهذا. روح علاوي العماري، ابو حسين، ايمن حسين، حطها. ما حطها، بلعنا يا ولد. امه تقول ايش بها الخبل، صيح عليه، صيح على الجماعه. انفضحنا شباب، وعالم فضحنا. شنو على الكاس قاعد وانت على الكاس؟ يلا روح، شلون يقعد على الكاس ما ادري. روح ايموني، فدوى قلبك ايموني. لا بلعنا بشرفك، لا نضيع وقت شباب، نستغل الذكاء. والله شباب اضيع وقت، عاد عاد، انا كلش مسموح لي عاش اضيع وقت يا ولد. ايمن حسين ياخذ من فان دايك، تخيل. هنا والله طلعها، عاش عاش. سبحان الله شباب، ال division مثل غابة يا ولد، القوي ياكل الضعيف، بس العراق يا ولد الاسد هو اللي ياكلهم شباب. تيل يا الله شباب، يا الله، كون ما يقول بس ما يقول كون. هذا زيودي، فدوى قلبك. شباب الكل تكبس على 50,000. يلا نزل مايكل، ما انزل، ما انزل والله الا بجلال حسن افوز. يلا يلا شباب، تشكيلة الخصم شباب، تشكيلة الخصم، صل على محمد. تشكيلة الخصم شباب 10 من 10. والله شباب، والله مو اي واحد يسوي تحدي، اي واحد يقدر ينزل بمنتخب العراق بال division. ادعم المنتج الوطني، yes yes، اما صاير حلو حبيبي، انت الحلو عمري. شباب اللي ما متابع خلينا متابع اخوتي، اذا طب شباب 15,000 ما بقى شيء. يلا طفت الكهرباء شباب، هذا حدثونا عليه. بدي العب كهرباء، مو وقتك كهرباء. هلا ما تفوز، شفت له لا يا ولد، بلعنه. عمري لو بس عابرة عبر. ايموني ايموني، على جاسم. ها شنو وين جماعتي؟ شنو السالفة؟ والله شباب لو غير حارس ما طبها طوبة طبعا ما كريستيانو. الحمد لله. يلا شباب، تكبيس و share شباب، على 5، على 50 راح تفوز 3. يا الله شباب، شباب، والله شباب صعبة، بالقرآن صعبة يا ولد. زين، شو سؤال، ليش ما خلي ايتو بالنص همين؟ زين، هذا يلعب SS؟ ما يلعب SS. اريد لاعب يلعب SS، SS شباب، اريد لاعب يلعب SS. هذا شنو وضع هذا؟ يلا راح تنتهي الخصم 2-1. يا الله شباب، اريد تعادل ما تفوز. يلا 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 يلا، ايه عافية ممكن كريستيانو هذا. لا، راح العراق يا ولد، العراق راح يروح. division يا ولد، 30 نقطة راح تبلع. نحاول نلعب على التعادل، نحاول نلعب على التعادل، على التعادل، علي جاسم اخوي، خرب يومك بشرفك، لا بروح امك، لا وكيل عباس. بالقران الحارس واقف، بالقران الحارس ماكو حكي شباب، الحارس واقف. شفت سوى؟ لا ماكو هيك حكي، خرب خرب. تعال علاوي، يا تسلل خرب، حتى بالبس يجلطون والله العظيم صدق الواحد بالعراق حتى بالبس يجلطون. لا جرى حسن، حتى الواقع جرى حسن والله من لما تبدأ تطبقوه حقيقة، لا هي حقيقة والله. إذا انت مو عراقي قوي على نفسك، والله يمكن عراقي الولد اقسم بالله بشرفك، اذا عراقي قوي على نفسك. شوف قام يلعب باصات يقهرني، يقهرني يا ولد، قهرني والله، قهرني مثل ما قهرته يا ولد. صفت باصات بلعنة. خزان احزان.